جماعه ده مش بس كورس لتعلم اللغه الامريكيه، ده برضه كورس لتعلم الانجليزي، ورايت ده على ارض الواقع، يعني ازاي بتتعلموا حاجه انت محتاجها يوميا في حياتك العمليه. مش بس كورس ان انت تاخده وتقعد تذاكر مع نفسك عشان عندك امتحان او حاجه زي كده، لا انت هتاخده عشان هتحتاجه في الحياه، اوكي، هتحتاجه في حياتك العمليه. ده شيء مختلف عن اللي موجود في الكتب. ده منهج كامل لازاي اطبق الانجليزي في حياتي العمليه، يعني ده تاخده من الفيديو تبدا تستخدمه على طول، مش محتاج ان انت تقعد تعمل لنفسك حصيله الاول لا لا لا، اتفرج عليه، ابدا استخدمه مع نفسك، استخدمه مع اصحابك. لو عندك حد عاوز يتمرن اللغه يبقى شيء كويس جدا جدا، ممكن تدي لنفسك شخصيه وتدي هو شخصيه تاني وتبدا تعمل نفس المحادثه معاك مع نفسك ومعاه، يعني حاول تعمل منه شغل لان ده شيء يعتبر يعني جولد. يعني المنهج ده اخذ مننا وقت طويل على ما عملناه. Right, welcome back to Excel American English. If this is your first time, لو دي أول مرة ليك ما تنساش تعمل subscribe, share and like. If you already been here before, أهلا بيك تاني. We already covered so far about 4 lessons، حوالي 4 دروس. الدرس ده رقم 5 بيتكلم عن شخصين اتقابلوا في السوبر ماركت. سوبر ماركت، أو هنتكلم إزاي عن نطقها. وهم بيعملوا بس يعني عبارة عن محادثة بتتكلم عن لو أنا عاوز أعمل كوكيز، لو أنا عايز أعمل مخبوزات معينة، ايه الانجريدينتس، ايه المكونات اللي انا محتاجها، وازاي انطق المكونات بتاعتها باللهجه الامريكيه، ازاي اعمل محادثه مع شخص ما عن وجبه معينه، وازاي اسال عن الريسيبيز بتاعتها، الوصفه بتاعتها، وازاي اقول لسته الطلبات المتطلبه ان انا اعمل الاكله دي او الوجبه دي باللهجه الامريكيه. اوكي، get straight to the point. هنا في شخصين، لويسا اند جوليا. ده السوبر ماركت، وليكن هم موجودين في اي مكان في السوبر ماركت، ليكن هم الشخصين دول. it's not that important. لويس اند جوليا هم شخصين متواجدين في السوبر ماركت، هم هيعملوا محادثه مع بعض عن الشوكليت شيب كوكيز. فاول حاجه عنوان الديالوج هو رقم 5 2-5. العنوان بتاعه at the supermarket. سوبر ماركت. ينفع تقول سوبر ماركت، alright، بس باللهجه الامريكيه مش هتنطق التي، هتبقى زي همزه، فهتبقى سوبر ماركت. الار you're not gonna stress it، مش هتضغط على الار قد كده، اوكي. سوبر ماركت at the سوبر ماركت او at the سوبر ماركت. اول حاجه شخص اسمه لويس بيبدا بالكلام، فبيقول هي جوليا، هي جوليا، جوليا look at those desserts. look at those. ينفع تقول these بدل هو جمع desserts فيها اس فده جمع، اوكي. ينفع تقول desserts، ينفع تقول those desserts او these desserts. الديزرتس اللي هي الحلوى، اوكي، يعني زي الفطائر، زي الابل باي، زي اي ديزرتس بيسكلي، يعني اي حاجه فيها سكريات او بتتاكل. بالاخص الديزرتس في امريكا اللي هي الحلويات اللي بتؤكل بعد وجبه، يعني انت اكلت اللانش بتاعك، اكلت الغداء، وبعد كده عندك ديزرتس عاوز تحلي يعني بعدها، فبتاكل حاجه اسمها ديزرتس. مش لازم تقول نوع الديزرت، بس هو بيكون حاجه من الحلويات، اوكي. لو انت دخلت مطعم وبعد ما اكلت الوجبه بتاعتك، اكلت وجبه فيها مثلا ستيك رايس، حاجه زي كده، بعد كده انت عاوز تحلي او عاوز تطلب حاجه تحلي، فبتسال المطعم، تسالهم بتقول لهم what do you have for desserts. what do you have for desserts. what do you have for desserts. باللهجه الامريكيه هتبقى what do you have for desserts. اللي عندك يعني احلي بيه، اللي عندك ممكن اكله يكون حلو، اوكي. So أول حاجة جوليا بتقول look at those desserts. those desserts. How about baking. how about يعني ماذا عن، اوكي. زي ما تكون بتقول ايه رأيك في كذا، اوكي، بس هي ما قالتش what's your opinion on مكتوبة لك قدامك في الشاشة. ما هو رأيك فيه، اوكي. what's your opinion معناها ما رأيك في كذا. what's your opinion on making cookies. ما هو رأيك في ان انا اعمل كوكيز، اوكي. بس هنا قالت how about يعني ماذا عن. How about baking يعني يطهو، اوكي. if I bake that mean يعني بتطهي شيء، اوكي. how about baking some cookies some cookies today. so how about baking some cookies today. how about baking some cookies today يعني ماذا عن طهو او طهي بعض المخبوزات الحلوة اليوم، اوكي. فبعد كده جوليا بترد عليها يعني بتفكر yeah that's a great
great idea يعني هذه فكرة رائعة. اوكي that's يعني هذه is لأن ده مفرد. that is هي فكرة واحدة مش أفكار. اوكي فقلنا that is that's اختصار ل that is a great يعني رائعة idea. هنا الوصف الصفة جت قبل الموصوف. يعني الموصوف هنا هي الفكرة idea. هي قالت في اللغة الإنجليزية مش بتقول يا لها من فكرة رائعة، بتتقال يا لها رائعة فكرة. لما بتبقى باللغه الانجليزيه بتجيب الاول الصفه وبعد كده الشيء الموصوف. فلو باللغه العربيه تكون نعم يا لها من فكره رائعه، لكن في اللغه الانجليزيه نعم يا لها رائعه فكره. يعني that's a great، كلمه great جت قبل idea. اوكي فانت دايما في اللغه الانجليزيه بتحط الصفه قبل الشيء الموصوف. that's a great idea while we here بينما نحن هنا. يعني بما ان احنا already في السوبر ماركت let's pick up the ingredients. let's يعني دعنا. let's اختصار لكلمة let us. اوكي let us يعني دعنا جماعة. let's pick up يعني نلتقط او ناخذ او نشتري. اوكي هي كلمة pick up لوحدها معناها يلتقط. if I pick up the pen يعني معناها التقط القلم. So pick up the ingredients يعني المكونات. بما ان احنا هنعمل حلوى هنعمل مخبوزات كوكيز، خلينا نلتقط المكونات بتاع الكوكيز. alright خلينا نلتقط الانجريدينتس. كلمه مهمه جدا ingredients يعني هي عباره عن 3 syllables 3 مقاطع. ingredients. اوكي من البدايه الجمله دي ثاني yeah that's a great idea. اوكي exclamation mark يعني علامه stressing علامه emphasizing. while we're here يعني بينما نحن هنا let's pick up the ingredients. let's pick up the ingredients. دعنا نلتقط المكونات، او هنا معناها دعنا نشتري المكونات. اوكي لان هو بس مش هيلتقطها ويخرج من السوبر ماركت. لو هو في البيت معناها ان هو هيلتقطها بس يحمل المكونات او ياخذها، لكن في السوبر ماركت معناها ان هو هيشتريها. اوكي جولي ترد عليها اوكي what do we need. اوكي هنا 3 كلمات في كلمه واحده. what do we اوكي what do we need. اوكي يعني نعم ماذا نحتاج، يعني ما هي المكونات المطلوبه. what do we need. جلو ترد على لويس ترد عليها the recipe يعني وصفه عمل المخبوزات الحلوه. the recipe calls for flour. الكوكيز اللي هي بالاخص عباره عن البسكوت اللي بيكون فيه شوكولاتس، بيكون فيه نوتس، بيكون فيه زي الصوره اللي قدامك. اوكي the recipe calls for. the recipe يعني الوصفه. calls for يعني تتطلب. مش معناه انها تتصل بالتليفون. قلنا قبل كده في فيديو عن call for some help، الدايلوج بتاع call for help. مش معناه ان هو لازم يتصل بالتليفون. اوكي call for help اي طريقه للوصول لشيء. calls for برضو معناها يتطلب، يعني الوصفه تتطلب. كلمه call for او كلمتين calls for لو هي the recipes يعني الوصفات مش هقول calls، هقول call يبقى شيل الاس. لكن هي هنا وصفه واحده. alright يبقى the recipe calls for يعني الوصفه تتطلب اول حاجه flour اللي هو الدقيق. alright flour اللي هو دقيق القمح. sugar السكر. sugar and butter. ينفع تقول butter بس ما تقولش butter. اوكي butter بس باللهجه الامريكيه الخالصه بتكون butter يعني زبده. butter انا عارف ان هي كلمه صعبه شويه في البدايات. تاني من البدايه the recipe calls for flour sugar and butter. بعد كده and we also need eggs ليست egg. اوكي eggs وايضا نحتاج الى البيض and chocolate chips ورقائق الشوكولاته اللي هي بتكون موجوده في حشو البسكوت. alright so من البدايه the recipe calls for flour sugar and butter. and we also need. خدت بالك من التنقل and في هنا علو في الصوت. and بعد كلمه حاول نبره صوتك تعلى، لان انت وعاوز تجذب انتباه اللي بيكلمك، او انت جات لك فكره واه يعني the light is on اللايت bulb is on يعني معناها انت بدات تركز. and نبره عليت لان انا I just started to realize something. انا بدات ادرك شيء. اوكي and we also need eggs and chocolate ليست chocolate. اوكي
chocolate chips. Oh, and we also need eggs and chocolate chips. جوليا ترد عليه why don't you تاني why don't you get the dairy ingredients باللهجة الأمريكية. ينفع تقول اللي أنا لسه قلته بس باللهجة الأمريكية الخالصة. why don't you get why don't you يعني why don't you get the dairy ingredients. يعني لماذا أنت لا تذهب وتشتري أو تجيب وتحصل على الألبان مكونات الألبان. okay why don't you get the dairy ingredients يعني معناها روح هات مكونات الألبان. alright why don't you get the dairy ingredients ماذا عنك أنت تجيب مكونات الألبان. why don't you get the dairy ingredients why don't you get the dairy ingredients يعني مكونات الألبان. you will find those in the refrigerated section. هتحصل عليها أو ستجدهم هتلاقي المكونات الألبان موجودة في قسم المبردات. refrigerated جاي من refrigerator يعني الثلاجة. refrigerated section يعني القسم المبردات. in the back of the store في خلف المحل أو الستور اللي هو المحل أو السوبر ماركت. okay in the back of the store في آخر المحل أو في خلف المحل. I'll get the dry ingredients. أنا سأحصل على المكونات الناشفة الحاجة الناشفة اللي هي زي الفلاور sugar and butter. they're in aisle 10 يعني هم في الممر رقم 10. aisle الاس لا تنطق. okay aisle 10 يعني هم في ممر رقم 10. تاني من البداية مع بعض. why don't you get the dairy ingredients you will find those in the refrigerated section. you will find those in the refrigerated section in the back of the store. I'll get the dry ingredients. They're in aisle 10. Okay? Luis Rod, great. Let's meet at the checkout. دعنا نتقابل في الخروج في مكان الخروج. يعني checkout هو مكان الخروج وهو المكان اللي انت بتدفع عنده قبل ما تطلع من السوبر ماركت. تقدر ترد عليه. Okay? See you there. تاني من البداية. Dialogue 2-5 at the supermarket. Luis, hey Julia, let's look at those desserts. How about baking some cookies today? Julia ترد عليه. Yeah, that's a great idea. While we're here, let's pick up the ingredients. Julia تتكلم تقول oh what do we need هتنطقها what do we need. okay what do we need ينفع تقول what do we need. okay بس باللهجة الأمريكية what do we need. Luis يرد the recipe calls for flour, sugar and butter. oh and we also need some eggs and we also need eggs and chocolate chip. and we also need eggs and chocolate chip. okay جدا ترد why don't you get the dairy ingredients. why don't you get ينفع تقول why don't you get يفضل تقول why don't you get the dairy ingredients. you will find those in the refrigerated section in the back of the store. I'll get the dry ingredients. They're in aisle 10. Luis, great. Let's meet at the checkout. Julia, okay, see you there. All right, and that concludes dialogue 2-5. لما تتفرجش على اللي قبلهم هسيب لك في الشاشة هسيب لك في الفيديو نفسه هسيب لك اللينك بتاع الديالوجز اللي قبل كده بتاع الدروس اللي فاتت. ما تنساش تعمل لايك and subscribe and see you next video.